السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير في هذا الفيديو هذا. مرحبا بكم معايا، مرحبا باللي جداد على القناة. شكرا لكم، شكرا على التعليق ديالكم الزوينين وعلى les likes ديالكم. اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الفيديو جديد ديال ملاقيه كتجي هكا وسط القفطان اللي هي خفيفة، وغادي ندخل فيها ان شاء الله جوج ديال الالوان اللي هو هذا اللون هذا ال gris واللون هذا اللي مزوق به هذا الثوب هذا، هو راه بحال الابيض بحال الحليبي بحال، المهم غادي نديروها بجوج ديال الالوان ان شاء الله. هانتوما معايا هاد الخدمة هذه كتجي خفيفة وفي نفس الوقت كتجي زوينة وسهلة، زعما المبتدئات اللي بغاو هكا يديروها ولا هذا، علاش لا، راه كتجي زوينة. عندي هنا الحرير هذا ديال هاد البوبينه هادي، وعندي هنايا اني مضوبلاه، عندي هنايا كروشي اللي هو رقم 12 باش كنخدم دائما، ها هو هذا. وهنا بسم الله غادي نبدا، او انا اصلا باديه، غادي غير نوريكم كيفاش. هو راه هاد الطريقة اللي فايت درتها معاكم، غير هو زعما كنقدروا نديروها في الاكمام، نقدروا نديروها زعما كاين ماشي كتنطبق غير على سميتو. كنت درتها معاكم في واحد الضريسات، ولكن دابا غادي نديروها كملاقيه نلاقيو بها هذا القفطان ديالنا. شفتوا معايا كنخدموا دائما 3 ديال الاعمدة، 1 2 3 هكايا، وكنجمعوا كنرجعوا كنجمعوا هذوك 3 ديال الاعمدة في دقه واحدة، نجمعوهم 1 2، يعني نلفوا عليهم 2 ديال اللفات، ونعاودوا تاني، وهكذا بالنسبة للجهة الاخرى او الطرف الاخر. يعني كنخدموا الطرفين بحال هكايا، بحال الطريقة هذه. انا غنوريكم كيفاش كنلاقيهم، كيفاش كنلاقي هكايا من الوسط بلون اخر، وان شاء الله تستافدوا معايا في هذا الفيديو هذا، علاش لا. هاد الجلابه هذه ان شاء الله شتوية، والله يرحمنا يا ربي بالشتا ان شاء الله يا ربي. المهم هو تويب دافي هكايا كما سبق ليا وذكرت، هو توب سخون، ماشي سخون بزاف، زعما يتلبس هكايا وقت البرد وصافي. هذا مكان، ونحاول نديرو فيه حتى الخدمة زعما اللي غادي تليق بالثوب. ها هو هذا، وغادي نجمع هكايا ونعاود تاني، يعني بحال هكا نغلفو هذوك الاعمدة هكا على هذا الشكل هذا، ونحاولوا نديرو هذوك الاعمدة متساويين، يعني نديروهم ماشي متقاربين بزاف، ماشي بعادين بزاف، يعني نديروهم متساويين حتى بعضياتهم تقريبا صافي. ونخدمو يعني بالراحة ديالنا، وراه يقدر هاد الملاقيه دي تطلعوها في نهار واحد، يعني سهلة جدا، غير اللي ما بغات تخدم وصافي. ها هو هذا هكا. الخيط دائما انا مضوبله على 4، دائما كنضوبلو على 4 باش هكايا تكون عندي الخدمة باينة، وفي نفس الوقت ماشي غليظة عاوتاني، حيت كاين اللي كيضوبلو على 6، كله الطريقة ديال الخدمة ديالها عاوتاني هكا هكايا، وتبقاو غاديين على هاد الشكل هذا هكا صافي. هنا غادي نكمل معاكم ان شاء الله. دابا كنحاولوا نقادو هكايا هاد الطرف وهاد الطرف، يعني نقادهم هكا بجوج بيهم. كما كتلاحظوا راهم مخدومين بجوج بنفس الطريقة. انا غادي نقلب يعني للظهر ديالها، علاش غادي ان شاء الله نلاقيوها هاد الملاقيه هادي، يعني كتلاقى هكا من الداخل هكا على هاد الشكل هذا. حاولوا نقادو هنا، هانتوما هنا راه غادي يكون مسطوق هنايا، داكشي علاش ما كنخدموش. صافي ان شاء الله غادي نبدا، غادي نلاقي به هذا اللون هذا، يعني اللي هو اللي هذا اللي داخل فيه، ها هو هذا، هذه الصابره باش غادي نلاقي او الحرير. بسم الله. هنا غادي نبداو. هنا بعد ما عقدت الخيط ديالي غادي نحاول نخدم هكايا، غادي نرجع لنفس المكان وندير، كنبقاو نعمرو حنا غير بغرز الحشو هنايا. هنا هادي راه غير سميتو، غادي ان شاء الله يركب عليها هكا نسطوق، ما غاديش كاع يبقى يبان كاع هادشي. صافي وكنبدا واحد جوج ديال السلسلات باش ننتقلوا لهذا الفراغ هذا، وكنجمعوا ما بين هذا الفراغ هذا وهذا اللي فيه هنايا، يعني كنديروا الكروشي في هذه الجهة كتخرج لينا من هذه الجهة. نعاودوا تاني نفس المكان هكايا جوج مرات، ونعاود واحد جوج، ونجي تاني لهاد الثقب هذا نحاول ندير الكروشي فيه هنا حتى يخرج في هذه الجهة الاخرى ونخدم، يعني هكا جوج مرات، واحد جوج، ونعاود تاني هاد الفراغ هذا، نحاولوا ما نفوتو حتى شي فراغ، الفراغ هذا تيخرج لينا في الجهة الاخرى. صافي وكنخدمو عادي، واحد جوج، ونجي نخدم عادي جدا هكا. شفتوا معايا؟ يعني طريقه جد سهلة وسريعة ان شاء الله، غادي كل شيء اخواتي يعني يستافدوا منها بسرعة، وفي نفس الوقت راه تقدروا ديروها في هكا الا بغيتو شي حاجة خفيفة، يعني ما يكونش فيها كاع نص طوق عريض ولا هذا، تقدروا ديروا غير هاد الملاقيه هكا من التحت حتى الفوق، وديروا الضريسات ديالكم في العنق في الكمام وصافي. وها نتوما طلعتوا الجلابه ديالكم ولا قفطان ولا هكايا. واحد جوج ديال السلسلات هانتوما الاخوات، ساهله الطريقة وبسيطة، ساهله ما كاين ما سهل من هكايا. عرفتي فرمشة العين كاع دغيا تساليوها. واحد جوج، وديروا الكروشي في هذه الجهة تيخرج لكم من الجهة الاخرى او من الفراغ الاخر. واحد جوج. الا كان عندكم خدمتكم يعني مفرقه ولا شي حاجة ديروا حتى 3 ديال السلاسل، ما كاين حتى شي مشكل. هانتوما وتبقاو غاديين بهذه الطريقة هذه. شفتوا معايا راه ساهله ساهله ساهله، ما كاين ما سهل من هكايا والو. هانتوما هانتوما الاخوات شفتوا معايا، واحد جوج، صافي ديروا الكروشي في هذا الفراغ تيخرج من الفراغ الاخر، وتضربوا جوج مرات، يعني جوج مرات في داك الفراغ ماشي مرة واحدة، باش تجيكم هكا حتى اللون يجيكم باين. فاش غادي نقلبوا الخدمة يجيكم هذا اللوين باين في، يعني باين راكم دخلتوا اللون اللي كاين في الثوب. هانتوما ما بغيتش انا ندير اللون في اللون، قلت ندخل من الاحسن لون اخر باش هكا يعطي واحد المنظر اللي هو زوين. وهكا البنات كتبقاو غاديين على هاد الطريقة هادي حتى الاخر ديال الخدمة ديالكم او ديال الزواقه ديالكم، يعني هكا كتبقاو غاديين. انا غادي نقلب الخدمة معكم الوجه ديالها باش تشوفوا هكايا كيفاش جات الطريقة ديالها، وهكا يبان لكم حتى المنظر ديالها شحال جا زوين ان شاء الله. انا راه فايت خدمتها، ولكن يمكن ما حطيتهاش معكم في القناة، وقلت علاش لا نحطها هكايا مع الاخوات باش هكا الكل يستافد. هانتوما شي حاجة اللي هي ساهله، شفتوا معايا هادو راه غير باش نبلت الثوب، يعني ماشي شي حاجة. انا غادي نقلب هنايا ونشوفوا ان شاء الله كلنا. هانتوما كيفاش كتجي. هانتوما نتمنى يكون كيبان لكم هاد الزواقه هادي كيفاش كتجي وكيفاش كتجي واعرة الصراحة. هانتوما الاخوات كيفاش كتجي انيقه وزوينه في نفس الوقت. هاد الخدمة هادي هانتوما كتجي رائعة الصراحة. التصوير ما عطيهاش حقها كيف ما الواقع. هانتوما كتجي زوينة وفي نفس الوقت السيدات هكا اللي كيبغيو شي حاجة اللي خفيفة ظريفة. هانتوما راه كيجي اللون عاطي فيها مزيان، راه غير ما باينش فيه في الصورة كيف ما خصو يبان. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا وتستافدوا منه. شكرا لكم، شكرا على التتبع ديالكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.